اليوم نوجه رسالة لخويا حكاش في الماتش ديال كندا اللي جاتك شي coup franc من جهتك، حاول انك الا ضربتي ال coup franc ما تفتحش رجلك بزاف وما تضربهاش من الفوق حيت غادا تمشي لتحت، حاول انك تضربها من الوسط وتكادريها كما وريت لخويا الصابري ضد الماتش ديال بلجيكا، راه ماركة الحمد لله والسابع. We moeten eerst even weten waarom er zo gelachen wordt. Lachen, jij. Sorry. بحال هذيك الطريقة بغيتك دير اخويا حكيم زياش. وكما كتعرفوا انا واحد اللاعب اللي كنبغي ان المنتخب يربح، وكنشرح للدراري تبارك الله راهم كيستافدوا اليمين واليسار بحال هكا الطريقة، كنحاول انني نكادريها غير بشوية وكنضربها بواحد القوة ونحطها في التسعين بحال هكا بحال هكا خويا. وتحياتي لك خويا حكيم زياش. ها الكره خرجت باش تعرفوا القوة ديال اليسار.